الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وإلى بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا هذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا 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 الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا قوي يا متين كف شر الظالمين يا قوي يا متين كف شر الظالمين يا قوي يا متين كف شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح